سلامة عنا هبلنا فتوات تخطاتلتي جز تيفي نلو مزبلنا يوم علتها زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا نمكتتا لكم بمعدام نشانلنا حدش تزخونكم سبسكرايب نمدباتنا دما لايك نشيرن بمقبار بيتسبك تخونون نعدمنا نابك عند زيناتات تزعلت كنسقر سراويت إثيوبيا بوغن دبوب جنبار حدش وق مخفاتو مرح السودان البرهان مس حيلتات قلطف دقف RSF نمزتاي زقبر كيدي كم زدقف محبارو. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله مانح القوة. أب إندونيسيا بزقات أمن خبيد من قطقات مريت سالسان شمونتن سبات هوتهم كم زحلفة نايزيومون كالوتن زرزرات اللونا حزي نابزرزروم سراويت إثيوبيا بوغن دبوب جنبار حدش وق كفيتو سراويت إثيوبيا بأنفت قبوغ كم زخفت استحبر خوينون بمخنيات تصمدو عقلو صبيبون بكل أنفت زهاجر صلات زبزحن زلو منغست إثيوبيا لما عنت دما بز تفلاليو كبد تاصوارات تعجب خوينات كم زخفتايو منጭታትና ዝሕብሩ ኣብቲ ውግእ ጽምዶ ዝፈጠሮ ምጥንኻር ሓይሊ ሰብ በግንባር ራያ ሰራዊት ብልጽግና ድሕሪና ብቆቦ ምዝላቁ ህድማን ቅድሚት ድሕሪ ምግባር ኣብ መርሳ ወልዲያ ከቢድ برت تخيلو أب شبد كم زركب من جتات حبيرم تمر سراويت تجرين فنون أب العلي تهندي دوزمت سراويت بلتقنا كبيد كسارة زوردن تخن أب زوبا سمين ولا ورد رايا قبو فولي بوتاتات والكامندرن كبابي جوبيفرن سراويت إثيوبيا بزخفتو كينات تمر سراويت فنون تجرين بزقبا جبر ملسي كم زهابلو تحبيرلو بمرير وقعت سراويت تجرين فنون سراويت إثيوبيا جرؤ دوغيلو هاديمويو ازي كم زنكلو أب كبابي رايا قبو زخوان عينت من قسقاس تشكركرتي بفلاي باجاجن مخاينن ملء بملئطط أو كم زبلة تحبيرو سراويت إثيوبيا أب زحز ساعات نابولديا توسختي سراويت كابكالي كبابيتات يأتو كم زلو دما منጭታትና حبيرم ازي بخبت برتات زتسني مجمار خوينات بمن كم استجمره بنصور زتفلط ነገር انت زيلون اتخبابي نابز جدده وتدراو جت آتيو مهلاو جنا زملاختيو بمسرة كابتي كبابي زوج أزلوا حبريتات ننوي حجزي مدلاو كجبر اللوزت عن حجم باركوينو أبزي فانون سراوي تجرين زساتو في اللوزلوا وج بز حزلوهم عطقات بوجن مسمر بابور هادي دبيلمون نابت كبابي إن أتو كم زركبو من جتات حبيرم مرحي السودان البرهان مس حيلتات قلطف دقف RSF نمزتاي زقبر كيدي كم زدقفو حبيرم مرحي سراوي السودان جنرال البرهان نزي مبريه زهبو حيلتات قلطف دقف RSF أبزوبا سماوي نايل سودان قل في عوتات النامزقبه ممتو صعيب مخانو تحبيرو حيلتات قلطف دقف RSF أب كبابي دوب إثيوبيا بزركب زوبا بولو نايل زركب جيسان ملء بملء كم زتوقعات أروو تحبيرو الله وغن سراوي السودان نتي بحيلتات قلطف دقف RSF زوات حبريتا بمنطق غنا وق يكايد كم زلون حدا قلفي وتادراو معسكر نايتعطو كم زتقوصاصرون غليصو اتوق استات 2500 كاب بيت مربتهم كمزابلو مخنيات كم زخونن غلا سلاماويان نبرت تخباب دما ناب إثيوبيا كم زسغرون أفريكان نيوس أملكتو حيلتات قلطف دقف RSF زفصمو زلو مدقعتي اب اوان قوع بمخانو زتفلالي وصيتات حرشا كاب عداغاتات يغحللو بزبل كسي يقرب لهم كم زلو اتمع خنزينا أملاخيت الله استراتيجيكاوي أقامامت أكبابي جيسان حيلتات قلطف دقف RSF مسرت قربن أبطغا قدب روزرسن بمخانو أزيو متشو كم زقبرن منغست سودان دما عبيت الوا كم زحدرن تحبير الله إثيوبيا كاب عرب إمريت تقبلا ناب حيلتات قلطف دقف RSF وتادراو دقف تقبر اللازبل تدقاقامي كسي سودان بمنغست إثيوبيا الناتنت أقاممتو يذكر حدش مدقعت حيلتات قلطف دقف RSF أب كالبوتاتات السودان مخسب سلازمت اتزجمرو مدقعت نمسفاح زعلمك خون كم زخل تنتنت بوليتيكا يقلصو إلا بالقضاء على آخر متمرد في آخر بقعة من السودان
ኣብ ኢንዶኔዥያ ብዘጋጠመ ከቢድ ምንቅጥቃጥ መሬት 38 ሰባት ህይወቶም ከም ዝሓለፈ ተሓቢሩ። كم حبريتا ايجنسي منكاي حدقا تا هاجر شوعتا نتب شوعتا ريكتال سكيل زعاقنو من قدقات مريت كم ستمزقبن زخف حدقا كم زبطحن حبيرو الله مت حدقا ستوقود وغنات عب متقللاش زركبو سرحتنياتات هيوتادحن عب تسوق سرح زركبو خوينوم قطريباتي حدقا هيوتوم زسانو سبات الناوسخي مت كم زلو منغستي اندونيجيا علاو غيرلو بتي تفتراو حدقا بركت زبلو زيغاتات تهاجر كاب كبير كساب قليل مقداتي كم زبطحومن بركت زبلو زيغاتات ካብ ቤት ንብረቶም ከም ዝተበዛበሉን ብርክት ዝበሉ ህንጻታት ድማ ከም ዝዓነውን ተሓቢሩሎ እቲ ምንቅጥቃጥ መሬት 15 ኪሎሜትር ዕምቆት ዘለዎ ኮይኑ ኣብ 1000 ኪሎሜትር ርሕቀት ዝተፈጠረ እንትኾን ንዘብጽሖ ጉድኣት ድማ ዝለዓለ ከም ዝኾነ ኤጀንሲ ሜትሮሎጂን ጂኦፊዚክስን ኢንዶኔዥያ ኣፍሊጡሎ ድሕሪ እቲ ምንቅጥቃጥ መሬት ድማ ኣብቲ ከባቢ 6.1 መጠን ዘለዎ ተመሳሳሊ ሓደጋ ከም ዝተርኣየ ዝተሓበረ ኮይኑ ኣብ ከባቢ ማውመሬ ብርክት ዝበሉ ዝዓነው ህንጻታት ብዝተፈላለዩ ማሕበራዊ መራኸብታት እናተወዝዑ ከም ዝርከቡን ነበርቲ ግዝኣት ኑሳቴን ጋራ ብድቅሶም ህይወቶም ከም ዝሰኣኑ ቢቢሲ ኣብ ጸብጻቡ ኣስፊሩ إيران نمتنقطة أمريكا نتيجاتو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب وشمت بحر هرمز أب قربا أوانات جزءات أمريكا خجبر أي نزبلوه الزرارة بزعبة إيران ملاشي بالا مختل منستر وزع قدايات إيران كازم قاربا بادي كم زبلوه وشمت بحر هرمز بمفرحن بمراخب قناتن بتأزاز ويبقوس قواس مرتني كاب إيد إيران كمنزع كم زي كأل قليزهم أمريكا أب إيران زقات أما استراتيجيكا وسعرات كتقبل اللوازبلو اتهم دبلومات وشمت بحر هرمز ናይ ኢራን ዩኒሩ ኣሎ ክቅጽሉን ይክብሉ ተዛሪቦም እዚ ቴህራን ዝሃበቶ ምላሽ ዝመጽ ዘሎ ፕሬዝደንት ዶናልድ ትራምፕ ሓይሊ ባሕር ኣሜሪካን ወሽመጥ ባሕር ሆርሙዝ ሙሉእ ብሙሉእ ተቆጻጺርዎሎ ንኢራን ሙሉእ ብሙሉእ ምስ ሰዓርናያ መሬት ኣሜሪካ ምዃና ክእውጀ ድሕሪ ምባሎም ምዃኑ ተሓቢሩሎ ላዕለዋይ ወታደራዊ በዓል ስልጣን ኢራን ብወገኑ ብዘይ ፍቃድን ቁጽጽርን ቴህራን ዝኾነት ትኹን መርከብ ብወሽመጥ ባሕር ሆርሙዝ ክትሓልፍ ከም ዘይትኽእልን ኢደእታውነት ኣሜሪካን ምኽባብን ጠጠው ክሳብ بالتبل اتمسمر عطو كم زخون قليتهم أب وشمت بحر إيدن زقاتمو ناي بحر الزرفياتات كم زتبرختو تحبيرو معتاو مسمر نقدو وشمت هرمز سعيبو مسمر نقدي بحري ناب مسمر كيح بحري كم ممارتي أب تغمنا وعلن تخون أزد ما مبزحتيوم ناي بحر تقطتا زكتاتلو حيلتات ودب حورات منقستاتن حبيت هاقراتن ناو وشمت هرمزن ما أخلاي مبراقن مزوارم سعيبو صومالياويان ناي بحر زرفتي أبزي ناي كيح بحر مسمر سقات تقطتا كم زفتارو تحبيرو دحري معتاو مسمر نقدي وشمت هرمز مسمر نقد الندادن كالوت نطرا نغراتن زمحلالفلو مسمر كاب سعود عرب ودب يامبو تبقيسو بوشمت باب مندب أبيلو ناب سويز كانال بيلو ناب أوروبا زوسد مسمر اتحاده ممارتيو قتلون كاب يامبو تبقيسو بوشمت باب المندب أبيلو ببحر إيدن غيرو نابو كيانسندن أبيلو ناب إيسيا زخيد مسمر دحر معت أو هرموز أب تغمزو علزلو مسمر نقد بحريو بز مسمر زحلفون أي نقد مراقب قطرن موساخن أب ما أخلاي مبراق بزلو كنتات ناي بحر ጸጥታ ዝከታተሉ ሓይልታት ምቕናሶም ስዒቡ ካብ ወደባት ሶማልያ ዝብገሱ ሸፋቱ ባሕር ዕገታን ስርቅን ይፍጽሙ ከም ዘለው oilprice.com ዝተባሃለ መርበብ ሓበሬታ የመላኽት ካብ ወደባት ሶማልያ እናተልዓሉ ኣብ መስመራት ንግዲ ባሕሪ ዝዘርፉ ሸፋቱ ባሕሪ ኣብ 2011 ኣዝዩ ተጋዲዱ ምንባሩ ዘዘኻኸረ መርበብ ሓበሬታ oilprice.com ኣብቲ እዋን ጸጥታ ንምስፋን ብዝተገበረ ወፍሪ ግን ንምቁጽጻር ተኻኢሉ ምንባሩ ሓቢሩ እዩ ድሕሪ ዝውን ብተመሳሳሊ ኣብ 2020
23 ዕጡቃት ሕቲ ኣብ ልዕሊ መርከባት መጥቃዕቲ ምክያዶም ስዒቡ ዝተወሰነ ምቁራጽ ኣጋጢሞ መንባሩውን ዝፍለጥ እዩ ካብዚ ብተወሳኺ ዕጡቃት ሕቲ ኣብ ሶማልያን ዝንቀሳቐሱ ሾፋቱ ባሕሪ ናይ ኣጽዋርን ናይ ጂፒኤስን ካልኦት ናይ ቁጽጽር መሳርሕታት ኣጠቓቕማን ስልጠናን ከም ዝሃብዎም እቲ መርበብ ሓበሬታ ሓቢሩ ኣሎ እቶም ናይ ባሕሪ ሸፋቱ ካብ ሕቲን አልሸባብን ዝረኸብዎ ድጋፍ ተጠቒሞም ድማ በቲ ባሕሪ ካብ ዝሓልፋ መርከባት ሸቐጣት ኣብ ምዝራፍን ሰራሕተኛታት እተን መራኽብ ብምዕጋት ገንዘብ እናሓተቱ ከም ዘለው እዩ እቲ ጸብጻብ ዘመላኽት ባንኪ ዓለም ኢንተርፖልን ቁጽጽር ዝውውር ሓሻትን ተኣሳሰርቲ ገበናትን ውድብ ሕብራት መንግስታት ዘውጽዎ መጽናዕቲ ከም ዘመላኽቶ እቶም ሸፋቱ ባሕሪ ካብ 2005 ክሳብ 2012 ኣብ ዘሎ ግዜ ጥራሕ ካብ 179 ዝዓገትዎን መርከባት ከባቢ $400 ሚልዮን ገንዘብ ከም ዝኣከቡ ንምፍላጥ ተኻይሉ እዩ ኣብዞም ዝሓለፉ 5 ኣዋርሕ እውን በተመሳሳሊ እዞም ናይ ሽፍትነት ምንቅስቃሳት ዳግም ከም ዝተጠናኸሩ ዝተሓበረ እንትኾን ካብ ዝሓለፈ ወርሒ ሚያዝያ ጀሚሩ ክሳብ ወርሒ ሓምለ ኣብ ዘሎ ግዜ ጥራሕ ኤምቲ ሆነር 25 ኤምቲ ኡሬካን ኤምቲ ኣሳና ዝተባሃለ 3 ነዳዲ ዝፀዓና መርከባት ተዓጊተን ምንባረን ድማ እቲ ጸብጻብ ሓቢሩሎ ካብዚ ብተወሳኺ ሕዚ እውን ምንቅስቃስ እዞም ሸፋቱ ኣብ መስመራት ንግዲ ባሕሪ ባብ ኣልመንደብ ስጋኣታት ፈጢሮም ምህላው እዩ እናተሓበረ ዘሎ ክቡራት ተኸታተልትና ንሎም ዝበልናዮም ሓደሽትን ኣገደስትን ሓበሬታታት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ኣብ ቀጻሊ ብኻልኦት ሓደሽትን ኣገደስትን ሓበሬታታት ክሳብ ንራኸብ ንቻነልና ሼር ላይክ ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ሁኑ